في يوم من الأيام حلمنا بأن نكون صناع للوطن. رفعت الأمنيات وعقدنا العزم بأن نبني أحلامنا ونحققها، ومن هنا بدأت مسيرتنا واتسعت الأنبار. فتحت سماء الوطن وفوق أرضها بنيناها، وبالأرواح حميناها، وبخطوات متسارعة قلبت الموازين برؤية المملكة. هنا في بيئة النقاء عشنا وفرحنا ورسمنا البهجة من الأجداد حتى الأحفاد، وما زلنا نستلهم الجديد لازدهار نعيشه. وفي أحضان بلادي الحفاظ على النعم قيم تعلمناها، وبصورة واضحة اختصرنا الطريق وصعدنا بمرأى العالم. بالفكر والعلم حتى الريادة، وبالأصالة صنعنا المستحيل، والتقت الأحلام في تنمية متواصلة، فهي بلاد الخير وبلاد الحالمين، تطورات متنامية في كل المهن. بأيادي شبابها وطموحهم أخذوا العلم سيوف ومنارات اهتدوا بها لأعمالهم، حتى خلقوا من تراب صحرائنا ذهب. وما زالت صفحات التنمية تتوالى في حمى الله ثم قادتنا، سائرين مستمرين نعلو بالإنجازات. فثروتنا هي امتلاك الكثير من أحلام وفكر الشباب لصناعة المستقبل، وبنواصل المسير مع العودة لصفوف الدراسة، وناخذ العلم بدون كلل أو ملل، فعندنا الكثير لتحقيقه، ولكل طالب وطالبة حلم ودور للوطن.